اشتغلت قلت لا انا عايز توجمنت الاكسبيرينس اللي هي العمليه بحاجات نظريه اكتر. انا بعد ما خلصت الجامعه ما بقتش قادر ابص في اي حاجه عشان صيدله عنيفه شويتين، فعملت الام بي اي بتاعتي من انجلترا في التخصص في التسويق. من انجلترا. فدي كانت بقى الانطلاقه بتاعت التسويق. هايل. طب ده بقى هينقلنا على السؤال التاني، ازاي بقى المبيعات اتغيرت من زمان عن دلوقتي؟ المبيعات اتغيرت من زمان عن دلوقتي، وعايز اقول لك انا لما كنت واقف في صيدليه كان مثلا شركه تامين تخش باللابتوب يفتحوها داخلين بالبدل، الناس بتنبهر عشان هو كان مصدر المعلومه الوحيد. صح. وتعالي ننسى الفتره اللي فاتت دي، من اول الكورونا الماركت اتغير، اسلوب البيع والشراء اتغير، العميل بقى معتمد على نفسه ان هو يجيب المعلومه، مبقاش معتمد على مقدم الخدمه او مقدم المنتج. عايزين نعرف ايه اللي اتغير بالظبط يا دكتور، يعني عشان برضو نوضح للساده المشاهدين. الناس بقت بتخش اونلاين اكتر، المعلومه بقت سهله، بقى في ممكن حاجات كمان تقارني قبل ما تشتري حاجه او تخش خدمه، المنافسه بقت شرسه جدا وشديده جدا. الولاء بتاع العملاء المكان نفسه قل، الا لو انت هتديني قيمه مضافه انا هكمل معاك. بس في ظل كل ده لو مقدم الخدمه شخص مختلف هو برضه هيتكلم معاك او هيديك المساحه، غير كده مش هيحتك بيك خالص. مش هيحتك. وبشبهها بزمان، احنا لما كنا بنعوز ننزل نشتري موبايل احنا كنا بنخش بنتفرج وبنسال المندوب اللي واقف يا ترى ايه الفرق ما بين الاثنين دول او الثلاثه دول. دلوقتي احنا بنخش مقررين احنا هنشتري ايه. طب انطلاقا برضو من معلومه حضرتك ان بقى العملاء بقى بيدخلوا اونلاين كتير وبيشوفوا الاوبشنز قدامهم، ازاي السوشيال ميديا اثرت في ان بقى في اختيارات كتيره قدام العميل؟ السوشيال ميديا اثرت، خلى ان في منافسه جديده، بس الدنيا برضو هتلف وهتلاقي ان هو عاوز العنصر البشري برضو ارجع احتك بيه. العميل عاوز يحس ان هو بياخد قراره بناء على معلومات امنيه اديتها لي، اللي هي اسمها حته تمكين العميل. عشان كده حتى الاماكن زي الاونلاين ابلكيشنز انت بتحس ان انا متحكم في كل حاجه، مع ان مقدم الخدمه هو يقدر يوجهك لو انت شخص مختلف في البيع، مش زي انت بتبيع بقى من زمان زي ما قلت